العراق اللي ذات التاريخ العريض والثقافات والدول والعمارة والعصور والخلافة والعهد والوعد والأقاليم والثورات والموقع والمساحة والشعر والشعراء والأعياد وكل شيء واللغات واللهجات وكل شيء بجمال العراق. العراق اللي كان فيها شيء من الطفولة ونحن لا نعلم. كنا نسمع بألف ليلة وليلة هي منتظرة بإذن الله، وكنا نسمع بسندباد وعلاء الدين وعلي بابا، كلها روايات وقصص من التراث القصصي العراقي الجميل، تراث قصصي جميل. العراق الأرض الخصبة للروايات التي ذاع صيتها في جميع أرجاء المعمورة، وتمت ترجمة هذه الحكايات إلى لغات عالمية عديدة وعرفتها الشعوب الأخرى. يا لروعة هذه الجماهير، يا إنفانتينو، ألا تستحق هذه الجماهير أن يرفع عنها الحظر؟ ألا تستحق؟ روعة، جمال. فلا تلوموني أن أقول شيئا، لا تلوموني في هذه الجماهير العاشقة المتيمة المولعة بكرة القدم. تحرم هذه الجماهير من أن تشاهد نجوم المنتخب العراقي على ملاعب بغداد وعلى ملاعب البصرة كذلك.